نشرت هند القحطاني فيديو جديد لها بشكل مثير، حيث قامت بالتحدث عن الشمس وسطوع الشمس في أمريكا. تعالوا معنا نشاهد ماذا قالت هند القحطاني ولماذا تثير الجدل بإطلالاتها. يا مساء الورد، ايش اخباركم؟ مساء الشمس الساطعة، ما صدقنا تطلع. الجو تدرون مغيم من الصباح الى ما قبل تقريبا نص ساعة طلعت الشمس، بس طلعت الشمس دافية نار، يعني شكلي الآن بشغل يا مساء الورد، ايش اخباركم؟ مساء الشمس الساطعة، ما صدقنا تطلع. الجو تدرون مغيم من الصباح الى ما قبل تقريبا نص ساعة طلعت الشمس، بس طلعت الشمس دافية نار، يعني شكلي الآن بشغل يا مساء الورد، ايش اخباركم؟ مساء الشمس الساطعة، ما صدقنا تطلع. الجو تدرون مغيم من الصباح الى ما قبل تقريبا نص ساعة طلعت الشمس، بس طلعت الشمس دافية نار، يعني شكلي الآن بشغل شكرا لمتابعتكم هذا الفيديو. إذا أعجبكم هذا الفيديو الرجاء لا تنسى الاشتراك بقناتنا وتفعيل زر الجرس.